مزبوط، هي هيك. بس هي على الدقيقتين بتفوت انت، يعني من دقيقتين ورايح، ومن صفر لدقيقتين نصيف. هو راح يبلش؟ هو راح يبلش. طيب. حيا ليك. انت بتهزروا. عاد هو حب المقطع الثاني وانا حب المقطع الاول. هو بده المقطع الثاني. ولا زي ما بدك، انا عادي، انا مش فارق. لانه في غنية ثانية. انت الثاني هو الاول بحمامة بيضاء. هو ببلش انت بتختار. يعني الثنتين هو ببلش وانا بنهي. ممكن بلش بهي انت. ما بدي اثنين يبلشوا مثل بعض، عرفت علي؟ اسمع ذلك. كيف بلش انت؟ زي ما بدك. هلا عيطوا لكم؟ يلا. رجعوا اطلعوا وقت خلصوا دغري، ها؟ طب يعني ما عرفت انا. قلت لك انت. انا ببلش؟ لا، هي بلشت. ايه. هي بلشت. بدي اياها. وانت فت، وانت فت على 2:25. مين بيقول تحت بس اسمه طه؟ على 2:25. محمد. okay؟ فوت. okay okay okay، بس بتقول له لطيف. okay. رامي. محمد صورت؟ خدني معك. بدي معك ولا ايفيفا؟ نروح. هلا خدني معك. نروح. ايوه بعد مش عارفين، مش مؤكدين لبكره. مين فخدني معك يا رامي اذا انت. ويكون حطوني في حتى لا بس معي ورقة. لا سمعتك انا بقى. اصلا خدني معك. ماشي بدري. اقول انا ولا واحدة او مش واحدة، اقولها مع حدا بس بدو فيها نص. مش مشكلة. كارثة دي دوت. زينة، نادوا اسامي ناس ولا لا؟ حلو عليك كده على فكرة. ما شاء الله. شو هي؟ كده بنفس الطبقة دي. مريم فارس و مش مرتاح فيها كثير. وروي ماشي. قلبي انكوى، عمري انطوى، وديني عالدنيا هوى، وعدني حبيبي عالأنسى نحلف يمين، نرحل سوا دنيا سوا، ما فيها فراق ولا نوى، خدني معك نسيني هالليل الحزين، خدني معك خدني معك اللي انا شو بيمنع، قد العمر كله معك شوق وحنين، خدني معك خدني انا شو بيمنع، قد العمر كله معك شوق وحنين، قلبي انكوى عمري انطوى، وديني على دنيا هوى، وعيني حبيبي على الأنسى نحن يمين. لا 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 لا. خدني معك خوف العمر منا يضيع، نحلم سوا خلف الشتي جاي ربيع، ننسى الدنيا اللي اشترى واللي بيبيع، دنيا تعب ما بينتهي خوف وأنين، خدني معك خوف العمر منا يضيع. روح. خدني معك خوف العمر منا يضيع، نحلم سوا خلف الشتي جاي، ننسى الدنيا اللي اشترى واللي بيبيع، دنيا التعب ما بينتهي خوف وأنين، خدني معك خدني خدني معك خدني معك اللي انا شو بيمنعك، قضي العمر كله معك شوق وحنين. هون بتصير واطية، هذا المشكلة فيها أغنية. بس هون انه كورال مش كورال لازم تفوت معهم يعني. لا بس ثاني باول الاغنية وقت تبلش انت لوحدك. لا كورال تبع خيد، انا بقول قلبي انكوى عمري انطوى وديني عند هلا اذا قلبي انكوى انت بتلاقيها منيحة. انا شفتها منيحة هون خلص. بس لا مش خلص، بدي تكون انت مرتاح. في شغله انا بجربها انا على stage على طول، على كل ما اطلع على stage هلا رح نجربها بحس حالي يعني بقدر اطلع اكثر من هون. اكيد لانه رح اتحمس، بس هلا انا ما رح اوطي لك اياها اليوم. okay. هلا بشوف بكره عشية. بتمرن على هيك. ايه بكره عشية بنصورها على عالية. okay. اذا حسيتها كثير بس جربيها بس. قلبي انكوى عمري، قلبي انكوى عمري انطوى وديني عدني هوا وعدني حبيبي على الأسان احلف يمين نرحل سوا دنيا سوا ما فيها فراق ولا نوى خدني معك نسيني هالليل الحزين خدني معك خليك معي خدني معك خدني معك اللي انا شو بيمنع قضي العمر كله معك شوق وحنين خدني معك خدني معك اللي انا شو بيمنع قضي العمر كله معك شوق وحنين. okay. اجمل عمر 3 4 أجمل عمر عم ينسرق 3 4 1 أجمل عمر عم ينسرق منا ويروح قلبي أنا هدو التعب صار بلا روح انت الأمل كل ما الأسف بالي بيروح قلبي أنا وحبك رأي أمين أجمل عمر عم ينسرق. هلا هيك هيك ومشمطل note. أجمل فوق أجمل عمر عم ينسرق منا ويروح قلبي أنا هدو التعب. غني مزبوط رامي، يعني متى عم تعمل قلبي براس، غني صدرك. okay. 3 4 ايه شد يكون عم شد 3 4 أجمل عمر عم ينسرق منا ويروح قلبي أنا هدو التعب صار منا انت الامل كل ما الاسف بالي ويروح وعدني حبيبي على الهوى باقي امين. بعد ما اجمل عمر عم ينسرق منا ويروح قلبي انا هدو التعب صار منا انت الامل كل ما الاسف بالي بيروح وعدني حبيبي على الهوى باقي امين. خدني ما okay. هيدا اوطى بالنص بس ولا اكثر؟ نص. نص. okay نص. شفت هلا déjà بلش يفتح صوتك، شفت انه صارت فيك اجمل. هي مي مش عالية. دي اول مرة اطلع على البيانو كده؟ ايه هي اصلا اجمل، هي اصلا على الميم هيك مش عالية كثير. هي لا بس لانه ايه ما تخاف منها رامي، رامي فيك تعملها. هذه هذه مي انت مش عالية، بتبلش على مشان هيك. اجمل عمر عم ينسرق منا قلبي انا هدو انت الامل كل ما الاسف تحت مع الميكرو. okay okay. في نجرب ايفا اسبوعين ولا لا؟ خلص ما عم تنتهي. هلا اليوم، هلا بشوف لبكرة مان. اليوم خلينا نشوف لانه عم ببلش اقسمهم، عرفت علي؟ okay. بس هيدي حتى لو انا بحب اقولها بالبروفا يعني مرة. بس خلينا نقولها بالبروفا. okay بالبروفا حتقولها اكيد. لو انا عامل اغنية مثلا ممكن اغنية في ال prime لو حضرتك سمعتها لك وعجبتك؟ سمع انا سمع حد نكمل فوق. ممكن؟ طب انا بجد نفسي اغني اغنية بالبيانو ومش عايز حاجة تاني، وطلعوني nominé وطلعوني، بس اغني اغنية بالبيانو. طب خلص الجمعة بيانو وجمعة الجاي nominé. okay والله العظيم موافق والله. انا نفسي اغني. هالقد غالي؟ نعم؟ هالقد غالي البيانو؟ نفسي اغني بالبيانو، حررك المجال. انا كثير نفسي بس بخاف بطلعش معك بصراحة. ليه؟ انه بتحرقنا. انا وراكم، كيف بحرقك؟ بالعكس انا بعليك. احنا وراك كثير. لا لا الله عليك. لا انا على طول الموسيقى هي ورا اللي عم بغني. هذا الحل العادي. ارجوك انا نفسي اغني اغنية بالبيانو. خلص سمعوك فوق. الا من اول موسم نطلب ليك كل سنة في يعني انتم فتوا 21 واحد في 16 prime، من 16 انا بدق 8 10 مرات. عرفت كيف يعني؟ في 10 حيغنوا على البيانو مش اكثر. هونيك ساكتر انه غني donc ما في ضحك ولا كلمة. لا بس انتم بتعرفوا. خليني انا اغني، انا نفسي والله عن جد نفسي. بكره مش يعني عامل لك مش بتعرف كيف. نادين مين حيغنيها نادين؟ هلا بنفع شو نزل؟ كرو عادي. بدي اسالك سؤال، هلا في مويل وائل كفوري تبع في كم موال هيك بينعزف على البيانو صح؟ اذا ما في ربع ايه. حبيتك انا تبع اللي بغني انا بغني دائما انا اسمه تبع ولو شو تغير بالدنيا وعشرة الماضي سوا كفي والشيطاني والوالداني عغفل ضاع.